السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. في الفيديو هذا غادي نشوفوا لا كاركتيرستيك دو سورتي ديال لا ترانزستور بالنسبه لو مونتاج émetteur commun, c'est-à-dire ici en fonction de ICE. donc expérimentalement كنلقاو ان لا كاركتيرستيك هي هذه، يعني ان لا كاركتيرستيك ديال لا سورتي ديال لا سورتي dépend du valeur ديال IB, c'est-à-dire كلما كانت IB كتزاد كلما لو كورون دو سورتي إيسي تا هو كيتزاد. هذه هي لا رومارك، وكذلك من خلال هاد لا رولاسيون كان يمكننا نجبدو هاد لا رومارك هادي، سي كو ان إيسي est égal à bêta IB plus bêta plus 1 ICBO. هذا هو لو كورون دو à la température. بالنسبة ل IB est égal à 0 كتكون عندنا IC كتساوي بيتا بلس 1 ICBO، هو واحد لو كورون ديال لا تمبيراتور تيكون واحد لو كورون صغير، هو هاد اللي كيمثل هاد لا كاركتيرستيك هادي IB est égal à 0. وكلما كنزيدو IC كلما كنزيدو IC كلما كنزيدو IB كلما كنزيدو IC، وهذا هو اللي كيعطينا هاد لي ديفيرونت كاركتيرستيك. يعني ان كلما غيرنا IB كتغير لنا لا كاركتيرستيك ديال لا سورتي ديال الديود. مزيان، بالنسبه من خلال لا كاركتيرستيك يمكننا نقسموها ثلاثه ديال لا ريجيون، يعني لو مود دو فونكسيونمون ديال الديود لثلاثه ديال، كاينه لا ريجيون A، لا ريجيون B et la région C. مزيان، بالنسبة لا ريجيون A هي لا ريجيون دو ساتوراسيون، باسكو كيكون لو جونكسيون G1 polarisé en direct ou la jonction G2 polarisée en direct. بجوجهم تيكونوا polarisé en direct. la région A هي la région هذه، هي من هاد البداية ديال هاد البداية هذه فاش يكون عندنا UCE est égal à 0 UCE supérieur à 0 البداية ديالها، و فاش يكون عندنا UCE inférieur à 0 هاد لا ريجيون هذه كنسميوها لا ريجيون A. بالنسبة لا ريجيون B هي هاد لا ريجيون هادي اللي كيبدا يولي لينا لا كاركتيرستيك كتولي لنا تقريبا عبارة عن لين. هاد لا ريجيون هادي كنسميوها لا ريجيون ولا كيكون لو مود دو ترافاي ديال الترانزستور في هاديك لا ريجيون لو مود اكتيف، باسكو كيكون عندنا لا جونكسيون G1 polarisée en direct ou la jonction G2 polarisée en inverse. بالنسبة لا dernière région، اسمحوا لي، بالنسبة لا dernière région هي هاد لا ريجيون هادي اللي كيكون فيها IC inférieur à 0 و اللي كيكون فيها IC inférieur à 0. في هاد لا ريجيون هادي كيكون عندنا لو مود دو فونكسيونمون ديال الترانزستور هو لو مود بلوكي. علاش مود بلوكي؟ باسكو كيكون عندنا لا جونكسيون G1 ديال الديود بولاريزي اون انفيرس، وكذلك كتكون عندنا لا جونكسيون G2 ديال الديود بولاريزي اون انفيرس. هادشي اللي كاين في هاد الفيديو هذا. ميرسي بور فوتر اتونسيون، ا بروشان فيديو ان شاء الله. تشاو تشاو.